مؤخرا الهواتف ديالنا ولينا كنديرو بها تقريبا كلشي. كنديرو لي زابيل في واتساب، كنشوفو فيها لي فيديو، كنشوفو فيها مواقع التواصل الاجتماعي، فيسبوك، انستغرام. التليفون ديالنا كنخدمو به، لوغلوج، لو ريفي، الكاميرا كنصورو به. تقريبا الهاتف ولينا كنديرو به كلشي، وهذا الشيء كيستهلك طاقه كبيره. والمطورين ديال الهواتف عياو كيخدموا على لي باتري، ولكن دابا وصلوا لواحد الماكسيموم ما يقدروش يزيدوا عليه. فعلا كيزيدوا في السرعه ديال الشحن، ولكن لي باتري صافي بحال وصلوا لواحد الحد، وصلوا لواحد الماكسيموم ما يقدروش يزيدوا عليه. دونك بما انهما ما قدروش وصلوا لواحد الحد ووقفوا، ما قدروش يزيدوا اكثر، يعني ما عندنا ما نديرو قدام لي باتري ديالنا. ولكن اللي نقدروا نديروه هو اننا نحافظوا على الباتري ديالنا، وكيفاش نتعاملوا مع الباتري ديالنا باش تبقى واحد المده طويله. هادشي اللي غنعرفوه في هذا الفيديو، خليكم معنا. مشينا. السلام عليكم اصدقائي، معكم تيتو، كنتمنى تكونوا بخير. طبعا قبل ما نبداو الفيديو غنعاود نوصيكم عاوتاني انكم ديروا سبسكرايب للقناه وتفعلوا جرس التنبيهات، وطبعا تضغطوا على زر الاعجاب، لان ملي كديروا جيم لا فيديو كتنتشر لا فيديو اكثر وكيقدروا يشوفوها ناس اكثر. اليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على الطريقه كيفاش تحافظ على لا باتري ديالك، كيفاش تحافظ على البطاريه ديالك، وغادي نعرفوا 12 خطأ شائع اللي كيديروه الناس، وغنحاولوا ان شاء الله نتفاداو جميع هذه الاخطاء هذه باش البطاريه ديالنا دوز واحد المده اطول. قبل ما نبداو اصدقائي، واحد القضيه خصنا نعرفوها، اللي هي ان الباتري اولا البطاريه ديال الهاتف ديالنا عندها واحد العدد ديال لي سيكل اولا عدد الدورات وكتنتهي. تقريبا كيقولوا ما بين 500 حتى 600 دوره الماكسيموم. اكثر حاجه تقدر ديرها هي 600 دوره تقريبا، اللي هي سنتين. من مور هذيك السنتين سواء كتبدل لا باتري، كتغير البطاريه ديالك، سواء التليفون ما كيبقاش يشد لا باتري، كيولي دغيا كيديشارجا، وهذا مشكل كبير بزاف. الخطا الاول الاخوان واللي شائع بزاف وكيديروه بزاف هو ان نهار كتشري التليفون النهار الاول كتشارجيه حتى كيوصل 100% عاد كتبدا تخدم به. وكاين حتى الناس اللي كيبيعوا التليفونات كيقولوا كيوصيو كيقول لك الا شريتي تليفون جديد شارجيه تيوصل 100% عاد تخدم به، وهذا خطا كبير الاخوان وما كيدارش. لان احسن حاجه تشارجي بها لا باتري ديالك هي من 40% حتى 80%، ما تنزلش على 40% وما تفوتش 80%. غير هي كاينه واحد القضيه خصنا نردوا ليها البال، الا شريتي الهاتف ديالك جديد وجبدتيه من العلبه ولقيتي فيه قل من 40%، هذه حتى هي مشكله، لان غتعرف بان البطاريه ديال الهاتف قديمه، لان الشركه كتخلي الهاتف في 40%. شحال ما بقى محطوط، شحال ما طولت المده اللي كيبقى محطوط فيها الهاتف كتنقص البطاريه ديالو. يعني الا لقيتيه هابط بزاف اكثر من 40% بزاف، مثلا هبط ل 35% ولا 30%، عرف بان الهاتف قدام وطوال شحال وهو مستوكي، يعني خصك تردو لهذاك اللي خديتيه من عنده. الخطا الثاني اللي غنهضروا عليه الاخوان وهو استعمال الهاتف اثناء الشحن ديالو. كاين الناس اللي كيقول لك الا كنتي كتشحن الهاتف ديالك ما خصكش تخدم به لان كيوقع ليه شي حاجه، ولكن انا غادي نقول لكم بان واخا تكون كتشحن الهاتف ديالك تقدر تخدم به ماشي مشكل. والدليل هو انه واخا ما تكونش كتخدم بالهاتف ديالك، تكون غير حاطو، راه هو كيكون خدام، راه كينجز بعض المهام واخا يكون محطوط، واخا تكون انت ما كتستعملوش. اذا واخا يكون التليفون كيتشارجا وخدمتي به راه ماشي مشكل الاخوان، تقدر تخدم به وهو كيتشارجا. ودابا غندوزو للخطا رقم 3، وهذا خاصكم تحضيو معاه بزاف وبزاف. التليفون ديالك نهار كتاخدو كيكون معاه الشارجور ديالو، يعني الشارجور اللي كيجي معاه، يعني اللي كيتوافق معاه. طبعا الا خسر لك الشارجور ديالك ممكن تشري شارجور اخر، ولكن خص يكون بنفس الجوده، ماشي تمشي تشري شارجور اللي هو عيان. او لا الا خديتي التليفون من عند شي واحد بلا شارجور وبغيتي تشري شارجور، سير شري شاحن اللي هو مزيان، لان الشارجور ولا الشاحن ديال 10 دراهم ولا 20 درهم راه ما شاحن ما والو. هذاك خاصك تمشي تاخذ شاحن اللي هو مزيان، يعني شاحن اللي كاليتي ديالو مزيانه. يقدر يكون ماشي من نفس الشركه اللي هي في الهاتف ديالك، ولكن تاخذ شي مارك اللي هي معروفه وشي مارك اللي هي مزيانه. وحاجه اخرى خصكم تحضيو معاها، انت مثلا الا كان الهاتف ديالك كيدعم 18 واط، ما خصكش تشارجيه بشارجور ديال 20 واط ولا 30 واط ولا 40 واط، يعني خاصك داك الماكسيموم اللي عندك في التليفون ما تفوتوش، تهبط عليه ماشي مشكل. يعني الا كان الهاتف ديالك مثلا كيتقبل الشحن ديال 40 واط وشارجيتي انت ب 10 واط ولا 15 واط ولا 18 واط،
اولا 22 ونص واط ماشي مشكل، غادي يتشارجا بطريقه بطيئه ولكن ماشي مشكل، ما غاديش يضر هادشي بالبطاريه ديالكم. ولكن الا كان الهاتف ديالك كيدعم 18 واط وشارجيتيه بشارجو ديال 40 واط ما مزياناش ليه. يعني الاخوان حداو مع هاد القضيه ديال الشاحن اللي كتستعملوا، حداو معاه، خاص يكون الكاليتي ديالو ولا الجوده ديالو مزيانه وتريسبكتي لا شارج، يعني الماكسيموم اولا لا شارج كما كنقولوا الجهد الماكسيموم ديال التليفون ما تفوتوش. ودابا غندوزو للخطا رقم 4، وهو انك الا طفيتي التليفون ديالك وخليتيه محطوط، هادشي كيضر بالبطاريه. الا طفيتي التليفون وحطيتيه على حساب شحال في المية خليتيه محطوط. فاش حطيتيه الوقيته اللي حطيتيه شحال كان فيه في المية، ولا شحال واصله لا باتري ديالو ولا البطاريه ديالو. مثلا الا حطيتيه وفيه 50% وخليتيه لمده سنه اولا سنه ونص مثلا، يعني مده طويله وهو محطوط، طبعا راه غادي يخوى، لان التليفون واخا كيكون مطفي، الهاتف واخا كيكون مطفي كيكونسومي واحد شويه ديال الطاقه. يعني انت الا كنتي غادي تحط الهاتف لمده طويله من الاحسن ديرو في 80% وتحطو، ماشي مشكل 6 شهور عام غيبقى الهاتف مزيان. ولكن الا حطيتيه فيه 10% وبقى الهاتف لمده 6 شهور مثلا، راه غادي تخرج على البطاريه ديالو. وغندوزو الاخوه الخطا الخامس، وهو الناس اللي كيقول لك ان ماشي كيقول لك اولا كيشدوا التليفون ديالهم كيخليوه حتى كيخوى كينزل 0%، عاد كيشارجيو، ملي كيشارجيو حتى ل 100%، كيبقاو خدامين به الا وصل 50 60% كيقول لك لا ما نشارجيش حتى يوصل 0%، وملي كيوصل 0% كيشارجي عاوتاني حتى كيوصل 100%، ماشي حتى كيوصل 70 ولا 80، لا حتى كيوصل 100%، عاد كيحيدو من لاشارج وكيبقى خدام به، ونفس الطريقه كيبقى يكرر فيها. وهاد القضيه خاطئه الاخوان، وما خاص حتى شي واحد يديرها. اللي مزيان كما قلت لكم هو تشارجي التليفون ديالك ما بين 30% 20 30% حتى ل 70 80% الماكسيموم. يعني واخا تعاود تشارجي التليفون ديالك مثلا هو 50%، شارجيه ماشي مشكل، ما تخليش يوصل لزيرو وتيطفى ولا تيولي قل من 20%. وفي نفس الوقت ملي تكون كتشارجيه من الاحسن ما تخليهش يفوت لك 80%. هذه هي المزيانه، هي ما بين 20 30% حتى ل 70 80%. وطبعا الاخوان غندوزو للخطا السادس، وهو انك تخلي التليفون ديالك في لاشارج الليل كامل. هاد القضيه هادي هو ما غاديش يضر بالهاتف ديالك، لان هذاك طبعا هاتف ذكي، وبما انه ذكي يعني هو كيعرف ان لا شارج راه وصلت ل 100% وكيحبس. ولكن المشكل كما قلنا ان التليفون ما خصوش يوصل ل 100%، خصو يحدو 80%. هو التليفونيه فعلا غادي يحبس لا شارج عند 100%، ولكن راه الا وصل ل 100% راه ما مزيانش. دونك الا كنتي كتخلي التليفون ديالك الليل كامل كيتشارجا راه ما مزيانش، لان خاصك دير التليفون يتشارجا يوصل 80%، حيدو من لاشارج وخليه، ما تبيتوش الليل كامل كيتشارجا. هو ما غاديش يوقع عليه والو، ولكن المشكل هو انه غادي يوصل هذيك القضيه ديال 100%، وهذه مضره بلا باتري ديالك. ندوزو الاخوان دابا الخطا السابع، وهو اللي كيضحكني بزاف، هو ان كاين الناس اللي كيقول لك شد الهاتف ديالك وديرو في الكونجيلاتور اولا في الفريغو. ما ديروهاش الاخوان، ما ديروش هذه القضيه هذه. بالعكس لي باتري ليثيوم كيضطرهم البرد، الا وصلوا لواحد الدرجه منخفضه بزاف كياكلوا العصا مزيان ويقدروا ما يعاودش يخدموا لك نهائيا مره اخرى. يعني ما ديروش الاخوان هذه القضيه، حداو مع عمركم ديروا التليفون ديالكم في الفريغو، ما مزياناش. هاد المعاناه الاخوان كيحسوا بها اصحاب النظاظر، هادي هما اللي كيفهموها. ودابا غندوزو للخطا الثامن، والخطا الثامن هما دوك لي زابليكاسيون اللي كيبروبوزيو عليك انهم اوبتيميزيو لا باتري. يعني كيقول لك حنا غادي نتحكموا في لي زابليكاسيون غنبقاو نسدوهم باش لا باتري ديالك تبقى. بالعكس الاخوان، هاد لي زابليكاسيون هادو غير كيخرجوا لكم على لا باتري ديالكم، وكيديروا مشاكل اخرين بحال الاشعارات والتجسس على الهاتف وهاد المشاكل هادو. ما عندكم ما ديروا بهاد لي زابليكاسيون، راه ما كيصلحوا لوالو بلا ما تانستاليهم. وصلنا دابا الاخوان للخطا التاسع، كنظن التاسع وهو انك تشد الشارجور ديالك وتخليه في البريس. يعني الشارجور يبقى ديما مبرونشي في البريس، دائما الشاحن مبرونشي في البريس. هاد القضيه الاخوان ماشي مشكل، الا خليتوا الشارجور ديالكم مبرونشي في البريز راه ماشي مشكل، من غير ثلاثه ديال الحالات. الا عندكم شي حيوان اليف في الدار بحال كلب ولا مش يقدر يمشي يقطعو ويدير لكم مشكله، اولا الا كان الشارجور كيدير شي صوت كتسمع فيه شي زنزين ولا شي حاجه، هذه حتى هي مشكله. اولا الا كان الشارجور اولا الكابل خارج منه السلوكه، يعني مقطع وخارجي منه السلوكه. من غير الثلاثه ديال الحوايج راه ماشي مشكل. الا خليتي الشارجور في البريز راه ما غادي تشعل فيه العافيه، ما غادي يطرطق، ما يوقع ليه حتى شي حاجه، راه ماشي مشكل، ما تخافوش الاخوان. هذه المره الاخوان الخطا رقم 10
وهاد المره غادي نبدلو شويه وغنمشيو للبيسي بورطابل اولا اللابتوب. نفس المشكل. كاين الناس اللي كيقول لك الا خليتي فيه الشارجور غادي يوقع عليه شي مشكل ولا هادي. غنقول لكم الاخوان هذاك الشيء اللي كيطبق على الهاتف كيطبق حتى على اللابتوب. يعني انك لا شارج خاصك تخليه ما بين 20 حتى 30، يوصل حتى ل 70 80% الماكسيموم. يعني داكشي اللي قلنا على الهاتف هو نيت كيطبق على اللابتوب. غير هو واحد المشكله في بيسي بورطابل ديالك ديما حظي مع السخونيه. السخونيه كتاثر على بيسي بورطابل بزاف، كتاثر عليه هو وكتاثر على لا باتري ديالو. حظي ديما مع السخونيه، ما تخليش بيسي بورطابل ديالك يسخن بزاف. الا كنتي كتحطو مثلا فوق رجلك راه كيتسدوا هذوك المنافذ اللي كيخرج منهم الريح ديال الفرفارات، وهذاك الشيء كيؤدي الى ان اللابتوب كيسخن، وهذا كيدير مشكل كبير لا باتري. يعني الا كنتي كتحطو فوق رجلك حضي معاه حطو فوق شي حاجه اللي بلا باش كتخلي البيسي بورطابل شويه مهزوز باش كيخدموا الفرفارات مزيان وكيخرجوا الريح وما كيسخنش البيسي بورطابل ديالك، ولا باتري كتبقى مزيانه. ندوزو دابا الخطا رقم 11، وهو الناس اللي كيقول لك ان الا خليت الكونيكسيون خدامه ولا الويفي خدام هذا كيستهلك البطاريه. ماشي الكونيكسيون اللي كتستهلك البطاريه، بالعكس هذاك الشيء اللي كدير في التليفون ديالك هو اللي كيكون سبب واش كيتهلا في لا باتري او لا باتري كتاكل العصا. مثلا كنتي كتفرج في يوتيوب بزاف وكتفرج في نتفليكس ولا كتفرج في فيديو بزاف اولا كتلعب لي جو بزاف، هادشي طبعا كيأثر على البطاريه، لان الهاتف كيحتاج واحد الطاقه اللي هي كبيره مما كيؤدي انه كيأثر على البطاريه. ولكن الا كنتي غير كتسمع مثلا الموسيقى اولا كتصفح في الانترنت، هادشي ما كيضرش في لا باتري بزاف، لان هادشي كيكونسومي واحد الطاقه اللي هي قليله بزاف كما قلت لكم. وكنأكد على واحد الحاجه، دائما حاولوا تهبطوا شويه من الاضاءه ديال الشاشه ديالكم، ما تخليوهاش طالعه بزاف، لان حتى الا هبطتي من الاضاءه التليفون ما كيكونسوميش بزاف وهادشي مزيان لا باتري ديالكم. واخيرا غندوزو للخطا الاخير اللي هو الخطا رقم 12، واللي هو جي بي اس والبلوتوث. كاين الناس اللي كيقول لك الا خليت جي بي اس خدام ولا الا خليت البلوتوث خدام هادشي كيكونسومي واحد الطاقه كثيره. لا اخوان، ما كاينش هاد الهضره هادي. جي بي اس والبلوتوث كياكلوا واحد الطاقه اللي هي قليله بزاف. فعلا الا خليتيهم راه غيكونسومي واحد الطاقه، ولكن ديك الطاقه قليله بزاف مقارنه مع الشيء الاخر اللي كتدير بالهاتف ديالك. اذا يا اخوان، باش نديروا واحد الخلاصه كما قلت لكم، غنركزوا على 3 ولا 4 ديال الحوايج، اللي هي الحاجه الاولى التليفون دائما يبقى من 20 30 حتى ل 70 80% يبقى في هاد الحدود هادو. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، ما تخليش التليفون ديالك يبات بالليل في لا شارج. ثالث حاجه، ما تخليش التليفون ديالك يسخن. لا حسيتي بالتليفون سخن بزاف خرج من هذوك الالعاب اللي كتلعب اولا الفيديو اللي كتصور. المهم سد الهاتف ديالك. واحد القضيه، الا كنتي التليفون ديالك غادي تحطو ولا تخزنو في شي بلاصه واحد المده طويله، ديرو في 50 ولا 60% وطفيه عاد حطو وبقى مرتاح. كنتمنى الاخوان تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو هذا، وهادشي كامل لصالح البطاريه ديالك ولصالح الهاتف ديالك. تهلاو ليا في راسكم الاخوان. ما تنساوش ديروا جيم الفيديو، ما تنساوش تابوناو في لاشين، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلوكم كاع الفيديوهات الجديده، وتكونوا دائما متابعين الاخبار الحصريه في لاشين ديالنا. تهلاو.